P1 ou la @id par exemple. وهذا البارامتر هذا نافيكتيه للسي ام دي. دونك غنجي نقول له cmd.parameters.add_with_value. كيقول لي عطيني السميت بارامتر عطيني لا فالور. شنو سميت بارامتر اللي حاطو انا في لا كوموند؟ هو @id. دونك غنجي نقول له @id. وشنو هي لا فالور؟ هي لا فاريابل id. دونك سي تري سامبل. غنجي نقول له لا فاريابل id. اي فوالا. دونك شنو بقى لي دابا؟ ندير cnx.open بيان سور. وخصني نتشيكي واش ديجا محلول ولا لا. دونك ديجا نتوما فهمتوا هادشي. ون اكزيكوتي لا كوموند cmd.execute non-query. وهذه غترجع لي لو نومبر ديال لي لين اللي تسبريمات. اي فوالا. نقول واحد الميساج بوكس مثلا لو ليفر اي بيان سوبريمي باغ اكزومبل. اي فوالا. ونسد باغ اكزومبل la chaîne de connexion ou là l'objet CNX close. Bien sûr, il est supprimé au niveau de la base de données. Au niveau de la base de données, il est supprimé au niveau de la data grid view. Donc c'est la même chose. On dit on a supprimé هنايا. On dit نقولوا هنا this point c'est lié data grid view, c'est lié les lignes ou c'est supprimé ليا واحد la ligne اللي شنو هي la position ديالها هي la variable position. Et voilà. Donc c'est très simple. On dit CTRL F5. مثلا بغيت نسوبريمي مول هاد الربعه قال لي لو ليفر اي بيان سوبريمي. دونك هادشي انا بغيت هادشي هذا ما بغيتش نديرو او نيفو ديال ليفينمون ديال التشيك. انا بغيت نحدد غير الاي دي او نيفو ديال ليفينمون تشيك. دونك نشد هادشي هذا وندير ليه كوبيي سا مارش. وهنا الاي دي غنديكلاريه جلوبال انت اي دي. فوالا باش نحددو وندير كوم سا. اي فوالا. نجي نعطيه هنا مثلا الاي دي انا عارفه ما كيبداش من الاخر. نجي نعطيه مثلا ناقص واحد. هنا عندي هنا ديجا ديفيني بوغ اي دي. هنا ديجا اي دي انت اي دي. دونك بلاتي عندي هنا لا ميثود ديالي لا ميثود دي ميثود. نمشي بعدا البوطون ديالي سوبريمي ونقول له la position bien sûr تاهي خصها تكون global. donc copier int position وندير حتى الاي دي هنايا. دونك نحيدو. هنا ديجا عندي شي حاجه لو تيب فورميل contient déjà une définition pour id. نسميه par exemple id book. et voilà. نشد هاد id book. هاد id book reçoit هادشي هذا. et la position غتحيد من هنايا. و la position غنعطيها ناقص واحد pour le test. ناقص واحد pour le test حيت يقدر ما يسيليكسيوني حتى شي لين وتكون بيان سور ناقص واحد. دونك غنعطيها بوزيشن ناقص واحد وندير لي كونديسيون قبل ما تبدا تسيبريمي يا سيدي انت دير لي واحد اف. الا كانت هذاك البوزيسيون كتساوي ناقص واحد عافاش لي واحد الميساج قول لي عافاك سيليكسيوني اون لين راك ما مسيليكسيوني حتى شي لين. دونك ندير كوم سا veuillez s'il te plaît ou s'il vous plaît sélectionnez une ligne. ça marche. et voilà. وندير واحد الغوتورن باش يدير واحد البريك ما يكملش لا ليكتور ديال ou bien l'exécution ديال الكود سويفون. دونك لاحظوا معايا دابا غندير كوم سا غنمشي نسيبريمي غيقول لي خصك تسيليكسيوني اون لين راك ما مسيليكسيونيهاش. دونك نجي نكليكي مثلا هنايا سيبريمي مازال عاطيني نفس البروبليم. Et voilà, donc on n'a aucun mappage n'existe à partir du type d'objet. Donc, mais il y a des problèmes. Au niveau du code ديالنا هي la position عطيناها ناقص واحد. دونك الا كانت كتساوي ناقص واحد غيتبلوكا. الاي دي بوك ديجا حددته بلا بوزيسيون بلا سيلول. هنا حليت لا كوموند ارباس اي دي. بارامتر هو باردون هو اي دي بوك ماشي اي دي. دونك هو اي دي بوك. اي فوالا. دونك كونترول اف 5 سيليكسيوني سوبريمي. ها هو لو ليفر بيان سوبريمي. نقدر نعطيه له دروا ديال انه يقدر يتراجع يقول لك ما بغيتش نسوبريمي. نقدر ندير ليه واحد ميساج اولا ديالوج ريزلت نسميها مثلا ديالوج باغ اكزومبل يساوي ميساج بوكس بوين شو ونقول له واش بصح كوم سا علامه استفهام
ونكتب ليه هنايا سي شي كونفيرماسيون في الكابشن ونقول له ميساج بوكس باتن واش يس ولا نو ميساج بوكس ايكون دونك سامبل كويشن دونك نجي نقول له واحد الكيسيون سي تري سامبل ودابا ندير اف كونديسيون الا كان غنخليه ما كانش غنقول له دونك اف كونديسيون الا كان هذاك الديالوج بوين ايغال ايغال ديالوج ريزلت بوين يس ou bien égal à no إلا كان no ما باغيش يسيبريمي غنقول لي روتورن حبس صافي else راه غيهبط يقرا لا سويت ديال لو كود ديالنا دونك كونترول اف 5 غنمشي نسيبريمي باغ اكزومبل هذا نسيبريمي قال لي واش بصح نقول لي نو سيبريمي وي هنا لو ليفغي بيان سيبريمي